وبركاته. مقطع جديد. تابعوا من الفيديو لايك اشتراك عليكم. اليوم يا حبايبي جبت لكم ادوات 4. تابعوا نبلش فيديو لايك اشتراك عليكم مع فيديو. يا حبايبي أول دوت هو 7 6 7 8 2 4 0 0 6 أوائل 3 4 5 وأول الدوت هاي. كيف لسه ببيت الآن أرتب الدوت. أول دوت هو هاي بعد دور أول دوت هاي بعد دور رؤى بعد دور تتقلوا بعد دور تتقلوا وهاي دوت. تعالوا نكتب ثاني دوت 3 9 وراء 7 8 5 6 5 4 7 1 9 وهاي الدوت بالثاني. هاي الدوت الثاني. تعالوا نشوفه أنا وياكم. الدوت الثاني هو هاي. واو كلش حلو. نعناع الدوت كلش حلو. هاي الدوت الثاني تريدوا تقطوه قطوه مياه. هاي دوت قطوه. تعالوا نكتب دوت الخمسة 9 5 واحد 7 8 2 1 3 0 6 3 5 8 4 وهاي الدوت ثالث. وهاي الدوت الثالث. واو روعة روعة روعة. بطانات نعم رأيتم بطان كلش حلو. أوه هاي بطان كلش حلو بطان. أعطيتم توت وهاي توت. ننسى نكتب توت بعدي 2 7 وهاي 7 7 6 8 0 9 6 0 0 4. هاي توت أخير. تريدون بعض أدوات تكتبون تحت التعليق. هاي توت أخير بعد دور 100. تريدون بعد أدوات أسهل 9 ثواني. بعد دور أول تريدون 9 ثواني. أشوفكم الفيديو الجاي. وهاي الدوت تريدون. وأشوفكم الفيديو الجاي والسلام. باي باي.